في شتاء عام 1590 وقفت حشود هائلة من الأساقفة والكهنة والنبلاء في ساحة مدينة كليرمونت بفرنسا، ينتظرون سماع كلمات الرجل الذي سيشعل أوروبا بأكملها. أيها الإخوة، هناك نداء من الرب، نداء لا يمكن تجاهله. في الأرض المقدسة إخوانكم المسيحيون يتعرضون للاضطهاد، الكنائس تدنس والحجاج يقتلون على أيدي البرابرة. بدأ الهمس يتعالى وسط الحضور، وهز البعض رأسهم بغضب، فأكمل البابا أوربان الثاني حديثه قائلا: إنها حرب مقدسة، حرب من أجل الرب. كل من يرفع سيفه لتحرير الأرض المقدسة سيمنح الغفران التام عن خطاياه وستكون له الجنة، إنها إرادة السماء. فتعالت الهتافات ودوى صدى الصرخات وسط الرجال وهم يرفعون السيوف: ديوس فولت، إنها إرادة الرب. وهكذا بخطبة حماسية من رجل دين ولدت الحملة الصليبية الأولى. من كل قرية ومدينة، من أفقر الفلاحين إلى أعظم الأمراء، تسابق الجميع لحمل الصليب، عازمين على التوجه نحو الأرض المقدسة دون أن يدركوا ما ينتظرهم في الطريق. في الحلقة الماضية تحدثنا عن أحوال الشرق الأوسط منذ فجر الإسلام، وعرفنا كيف تطور الصراع الإسلامي البيزنطي حتى وصل السلاجقة والفاطميون للسلطة، واقتسم تقريبا كل منهم نصف أراضي الإسلام. ورأينا كذلك كيف انتهت معركة ملاذ قرد بين السلاجقة والبيزنطيين بهزيمة مدوية للبيزنطيين، وكيف تم أسر الإمبراطور رومانوس الرابع في المعركة. ورغم عقد الصلح مع قلب أرسلان الذي عامل أسيره بكل احترام وأرسله عائدا لبلاده، إلا أن أثر تلك المعركة وما ترتب عليها من أحداث فتنة داخل البلاط البيزنطي قد جعلت الغرب الأوروبي يدرك مدى الضعف الذي أصاب تلك الإمبراطورية وعدم قدرتها على صد العدوان عليها، خاصة بعدما توغل أمراء السلاجقة داخل الأناضول بعد إلغاء الهدنة من قبل الروم، وأسسوا مملكة سلاجقة الروم على أراضيها. ولذلك عندما جاء طلب النجدة من الإمبراطور البيزنطي أليكسيوس الأول، رأى الغرب أن وقت تدخلهم في الصراع قد حان. ولكن ماذا كان يدور في الغرب الأوروبي حتى هذه اللحظة؟ لمعرفة أحوال الغرب الأوروبي في ذلك الوقت يجب أن نعود بالزمن قليلا، وتحديدا لوقت سقوط الإمبراطورية الرومانية على أيدي الجرمان. فبعد ذلك التاريخ حلت فترة قاتمة على القارة الأوروبية عرفت باسم العصور المظلمة، وقد امتدت تلك الفترة تقريبا حتى القرن 11 الميلادي، فانتشرت مظاهر الضعف والتأخر في جميع نواحي الحياة السياسية والدينية، وعانى فيها عامة الشعب والملوك والأمراء أشد المعاناة. ورغم مرور القارة العجوز ببعض فترات الصحوة في أيام شارلمان الفرنسي في أواخر القرن الثامن وأوائل القرن التاسع الميلادي، إلا أنها كانت صحوة قصيرة العمر، فقد أخذت جموع الفايكنج تنزح من الشمال لتغير على أماكن الحضارة وتدمرها، في نفس الوقت الذي توغل فيه الهنغاريون في وسط القارة وحتى شرق ألمانيا يخربون ما تقع عليه أيديهم. ونظرا لضعف الممالك في تلك الفترة وعدم قدرتها على التصدي لتلك الهجمات، فقد بدأ الغرب الأوروبي يفكر في التحايل على الوضع للحصول على أكبر قدر ممكن من الحماية والأمان. فلجأ الملوك للنظام الإقطاعي، وتنازل الكثير منهم عن الأراضي التابعة لهم للنبلاء والأمراء ليحكموها ويستفادوا منها في مقابل تعهدهم بالولاء والخدمة العسكرية لهم. فأصبحت المقاطعات
ممالك صغيرة في حد ذاتها. ورغم نجاح الأمراء في حماية رعاياهم من الهجمات الخارجية، إلا أن ذلك تسبب في استعبادهم للفلاحين العاملين في أراضيهم، والذين عانوا من أشد أنواع الظلم والقهر. ولم يكن في استطاعة الكنيسة الغربية أن تغير شيئا من ذلك الأمر، لأن الكنيسة نفسها التي ظلت أكبر قوة في المجتمع الغربي بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية الغربية في أواخر القرن الخامس، قد مرت هي الأخرى بموجة كبيرة من الذبول والضعف في القرنين التاسع والعاشر الميلادي، فقد تأثرت بالتيار الإقطاعي، وأصبح الملوك هم من يعينون رجال الدين في مناصب الأساقفة ورئاسة الأديرة لضمان ولائهم بدلا من أن تعينهم الكنيسة، فانحط المستوى الخلقي لرجال الكنيسة وتدهور حالها. ولكن كل ذلك تغير مع بداية القرن الحادي عشر، فقد بدأت الصحوة الكبرى في جميع المجالات تتسلل إلى الحياة الأوروبية. فعلى المستوى السياسي بدأ الملوك يزيدوا من سلطانهم بعد انتهاء غارات الفايكنج، وعلى المستوى الثقافي بدأ الأوروبيون يعملون لتحصيل أكبر قدر ممكن من العلوم والمعارف التي استقوها من الكتب العربية. وفي المجالين الاقتصادي والاجتماعي بدأت تنشط المدن، مما أدى إلى هجرة الكثير من القرويين لها، خاصة في شمال إيطاليا. ولكن تظل حركة الإصلاح الشاملة التي مرت بها الكنيسة هي الحركة الأهم، والتي عرفت باسم الحركة الكالونية، فقد كان هدفها هو إصلاح الكنيسة من الفساد الذي أصابها طوال القرون الماضية، وقد عملت على ذلك من خلال تخليص الكنيسة من تأثير الملوك والأمراء عليها، ودعم سلطة البابا في روما ضد التدخلات السياسية، وتعزيز مركز الكنيسة أمامها. وبطبيعة الحال أدى ذلك الأمر إلى صراع مع سلطة الملوك وتوليد طاقة هائلة بين الغربيين كان لابد من استنفاذها. فبعض المؤرخين يقول أن النزاع بين البابوية والإمبراطورية لم يكن سوى وسيلة لاستنفاذ الطاقة التي انتشرت بين أعضاء المجتمع الأوروبي، ونظرا لأن كان هدف تلك الحركة ألا يحارب الأخ أخاه، فقد كان من الواجب أن يبحثوا عن منفذ آخر لتوجيه تلك الطاقة إليه. وأي منفذ كان أفضل من الحركات الصليبية؟ اعتاد المؤرخون أن يبدأوا حديثهم عن الحروب الصليبية بالمبالغة في سرد سوء أحوال المسيحيين في البلاد الإسلامية في العصور الوسطى، وما تعرضوا له من اضطهادات وحشية، وكيف أن كنائسهم خربت وشعائرهم منعت. وركزوا كثيرا على ما لقاه الحجاج المسيحيين من عقبات، وما تعرضوا له من معاملة سيئة في البلاد الإسلامية التي مروا بها. والحقيقة أن هذا التبرير للحملات الصليبية هو تبرير مضلل للغاية وبعيد عن الحقيقة والتاريخ. فهذا القول يتنافى تماما مع روح الإسلام وطبيعة الدعوة إليه، وما أمر الله سبحانه وتعالى به سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من دعوتهم إلى دينه بالحكمة والموعظة الحسنة. والحقيقة أن المسيحيين طالما عاشوا عيشة هادئة في كنف الدولة الإسلامية لم يشير إليها أغلب هؤلاء المؤرخين. والدليل على ذلك تلك الرسالة التي أرسلها ثيوديسيوس بطريق بيت المقدس عام 869 إلى زميل إجناتيوس بطريق القسطنطينية، والتي امتدح فيها المسلمين وأثنى على قلوبهم الرحيمة وتسامحهم المطلق، حتى أنهم سمحوا للمسيحيين ببناء مزيد من الكنائس دون أي تدخل في شؤونهم الخاصة. وذكر الرجل بالحرف الواحد في رسالته: إن المسلمين قوم عادلون، ونحن لا نلقى منهم أي أذى أو تعنت. ولا يغير كون تعرض بعض المسيحيين لنوع من الضغط والاضطهاد من ذلك الأمر شيئا، فتلك كانت حالات فردية شاذة عن القاعدة العامة
التي حرص الإسلام عليها دائما، ألا وهي التسامح مع أهل الكتاب. وقد أكد فاسيليف في كتابه الإمبراطورية البيزنطية، وهو أحد كبار المؤرخين الأوروبيين، أن تلك الحالات الفردية في القرن العاشر لا يصح أن تتخذ بأي حال سببا حقيقيا للحركة الصليبية، لأن المسيحيين بوجه عام تمتعوا بقسط وافر من الحرية الدينية وغير الدينية في ظل الحكم الإسلامي، وسمح لهم بتشييد كنائس وأديرة جديدة جمعوا في مكتباتها كتبا دينية متنوعة في اللاهوت. ولعل أهم ما يستند عليه هؤلاء المؤرخون في كتبهم هو ما حدث في عهد الحاكم بأمر الله الفاطمي. فقبل وصول ذلك الرجل للحكم في الدولة الفاطمية، كان المسيحيون من أصحاب العلم والنفوذ والشأن في الدولة، حيث تساهل معهم الخلفاء الفاطميون بشكل كبير وقدموهم في الوظائف، مما جعلهم يستأثرون بالنفوذ والمال في الدولة. فلما جاء الحاكم بأمر الله قرر أن يرضي حاشيته بمناصبهم، وتشدد مع المسيحيين، خاصة ممن كانوا يدينون بالمذهب المسيحي البيزنطي، حيث كانت الدولة الفاطمية في صراع مع الدولة البيزنطية على الأراضي بالشام في ذلك الوقت. فبدأ في التعنت ضدهم وأجبرهم على ارتداء ملابس معينة، وبلغ تشدده أقصاه عندما أمر بهدم كنيسة القيامة في بيت المقدس، وكتب إلى والي الرملة أن يزيل أعلامها ويهدم أثارها، كما أمر بهدم بعض الكنائس الأخرى في مصر والشام، الأمر الذي أجبر الكثير من المسيحيين على الهجرة إلى بلاد الروم ونقل ما تعرضوا له للبيزنطيين. ولكن الباحث في التاريخ يرى بأن ذلك الرجل الغريب لم يضطهد فقط المسيحيين، وإنما طالت يداه جميع الطوائف، فقد تشدد أيضا مع اليهود وطردهم، بل وطالت يداه المسلمين كذلك عندما أمر بإغلاق المدارس التي تدرس المذهب السني بمصر، وأجبر المسلمين السنيين على حضور مجالس الدعوة الشيعية، وطارد كل من كان يدعو للمذهب السني علنا. ولذلك يتضح لنا أن ذلك الرجل كان يضطهد كل الطوائف المخالفة له، ولا يختص ديانة واحدة بفعله. فلا يصح أبدا أن يتخذ ما فعله الحاكم بأمر الله كوسيلة لتبرير الحروب الصليبية، وتصوير على أن ما دار في عهده كان هو الوضع المعتاد بالنسبة للمسيحيين. والدليل على ذلك أنه عند انتهاء عهده عاد المسيحيون في مصر والشام يلقون ما اعتادوا عليه من معاملة حسنة، بل وتم عقد الصلح مع الدولة البيزنطية، وصار البيزنطيون يشرفون بنفسهم على كنيسة القيامة بعد إعادة بنائها في بيت المقدس، ووفد الحجاج كعادتهم ليزوروا الأماكن المقدسة في أمن وسلام. ومن الحوادث الأخرى الشاذة التي تحدث عنها المؤرخون في كتبهم هو ما حدث في عام 1024 عندما ضعفت الدولة الفاطمية، وخرجت حلب وبعض إمارات الشام الجنوبية من يديهم، ووقعت في يد بني مرداس، والتي استمرت في يديهم حتى جاء السلاجقة. فخلال هذه الفترة المضطربة وانتشار الصراعات، كثر التعدي على الحجاج الأوروبيين بسبب ما كانوا يحملونه معهم من النفائس والأموال. ولما عاد الحجاج إلى أوطانهم ونشروا أخبار الاضطهاد الذي تعرضوا له في مسيرتهم، أثاروا حماسة المسيحيين وجعلوهم يفكرون في تأمين حرية الوصول إلى الأماكن المقدسة بأمان. ولذلك بدأت ظاهرة الحج الجماعية في القرن 11، فكان يخرج بضع مئات تحت زعامة أسقف أو نبيل، ويتجهون سويا من غرب أوروبا إلى الأراضي المقدسة بالشام. وتحولت تلك الظاهرة شيئا فشيء من جماعات سلمية إلى جماعات مسلحة، مثل الجماعة التي خرجت من نورماندي عام 1064 تحت زعامة رئيس أساقفة ميتس، وبلغ تعدادهم 7000 فرد. والحقيقة أن ما حدث من استغاثة الإمبراطور إليكسيوس الأول بالغرب كان بمثابة الفرصة
التي تنتظرها الكنيسة الغربية في روما. فمن المعروف أن الكنيسة البابوية دائما ما رغبت في إخضاع الكنيسة الشرقية الأرثوذكسية لزعامتها، ولكن النزاع الذي كان بين الأباطرة البيزنطيين والبابوية جعل من الصعب توحيد الكنيستين الشرقية والغربية معا، فكان طلب النجدة ذلك هو الحل الذي يتيح فرصة ذهبية للبابا للظهور في صورة الزعيم الأوحد للشعب المسيحي كافة، ومحاولة إدماج الكنيسة الشرقية والغربية تحت ستار صراعهم مع المسلمين. ولذلك يتضح لنا أن الحركة الصليبية حملت دوافع دينية واضحة في أصلها، ولكنها لم تكن المحرك أو المسؤول الوحيد عن إثارة تلك الحركة، ولا يصح استخدامها كالعامل الوحيد لها. وسيتضح لنا مع سرد الأحداث أن كثيرا ما غابت الروح الدينية في بعض الأوقات وذابت وسط الدوافع السياسية والاقتصادية على التحديد. هذا عن رغبة رجال الدين وهدفهم الحقيقي من تلك الحملة. فماذا عن بقية المشاركين؟ في ذلك الوقت من الزمن كان المجتمع الأوروبي يتكون من 3 طبقات: طبقة رجال الدين، وطبقة المحاربين من النبلاء والفرسان، وطبقة الفلاحين والعبيد. أما عن النبلاء والفرسان فمعظم الذي شارك منهم كان يجري وراء أطماع سياسية لم يستطيعوا إخفاءها قبل وصولهم للشام حتى. فمن المعروف أن النظام الإقطاعي ارتبط دائما بالأرض، وكلما زاد عدد الأراضي التابعة للنبيل كانت مكانته أسمى وسط أقرانه. ونظرا لوجود عدد كبير من النبلاء والفرسان بدون أرض، حيث كان يستأثر الابن الأكبر بالأراضي وحده في كل أسرة، فقد كانت الحروب الصليبية الباب الذي فتح على مصراعي أمام هؤلاء النبلاء والأمراء لتملك الأراضي التي ترفع شأنهم. والدليل على ذلك هو ما جرى بينهم ومحاولتهم لتقسيم الغنيمة وهم في طريقهم للشام قبل أن يستولوا على أراضيه من الأساس، وكيف اشتد الخلاف بينهم على أنطاكيا تحديدا وبقية المدن لاحقا، ولم تنفع معهم محاولات الكنيسة لفض الخلاف بينهم، مما أكد على أن هدف هؤلاء الأمراء كان سياسيا بحتا ولم يهمهم كثيرا الوازع الديني كما ادعوا. أما عن طبقة الفلاحين والعبيد فقد عاشوا عيشة منحطة في ظل النظام الإقطاعي، وكانوا بمثابة عبيد لأصحاب الأراضي، فكل ما يجمعوه كان يعتبر ملكا لسيدهم، وكانوا مجبرين على دفع الضرائب لهم وخوض حروبهم، وكان عليهم الكثير من الالتزامات ولا يوجد أي وسيلة للتخلص منها. وكانت أسعار الغلال في ارتفاع مستمر، وعانى الكثير منهم من المجاعات واضطروا لأكل الحشائش والأعشاب. ولذلك عندما جاءت الدعوة للحرب الصليبية رأى فيها الفلاحون الفرصة للهروب من تلك الحياة البائسة، بعيدا عن تحكم الأمراء والضرائب، وبعيدا عن الجوع الذي طاردهم في كل مكان. والدليل على ذلك هو أن الأغلبية العظمى من الفقراء الذين شاركوا في تلك الحملات كان أغلبهم من الفرنجة القادمين من مملكة فرنسا، والتي كانت تعاني تحديدا من مجاعات ونقص في الطعام أودى بحياة الكثيرين في ذلك الوقت. والدليل على أن ما حركهم كان بطونهم وليس الوازع الديني هو ما فعلوه طوال طريقهم إلى القسطنطينية من أعمال العدوان والسلب والنهب ضد إخوانهم المسيحيين الذين مروا بأراضيهم، والذي سأقوم بتوضيحه لاحقا. ولذلك فقد اتضح لنا الآن أن السبب الحقيقي للحملة الصليبية الأولى على الشام كان ينقسم لعدة أسباب. سبب ديني تمثل في رغبة الكنيسة الغربية في إخضاع الكنيسة الشرقية في القسطنطينية تحت جناحها بعد سنوات طوال من الخلاف، والظهور في مظهر حامي المسيحية وموحدها. وسبب سياسي تمثل في رغبة الملوك والأمراء
في ضم أراضي جديدة تحت جناحهم لزيادة شأنهم وسط أقرانهم، وأي أراضي كانت أفضل من الديار المقدسة في الشام لتحقيق ذلك. وسبب اجتماعي تمثل في رغبة الفقراء والفلاحين في الهروب من حياتهم البائسة والتي عانوا فيها من الجوع وسيطرة الأمراء عليهم، ورغبتهم في ملء بطونهم والتخلص من الديون عن طريق تكوين الثروات من خلال تلك الحملات. يرجع الفضل في تكوين الحملة الصليبية إلى البابا أوربان الثاني، فقد كان هذا الرجل يتولى بابوية الفاتيكان عندما جاءته رسالة الإمبراطور البيزنطي ألكسيس الأول، والتي طلب فيها المساعدة ضد السلاجقة. فرأى البابا أوربان الثاني في ذلك الفرصة المثالية لتنفيذ ما يدور في باله، فعن طريق مساعدة البيزنطيين والسيطرة على الأراضي المقدسة بالشام ستنجح الكنيسة الغربية في الظهور كحامل مسيحية، وستضم الكنيسة الشرقية تحت جناحها بعد سنوات طوال من الفرقة والخلاف، كما أنه بذلك سينجح في توجيه جهود الأمراء والفرسان في الحرب نحو الشرق، وسيخفف من حدة الحروب والنزاعات التي دارت بينهم وطالت كل أرض في أوروبا وأثرت على حياة الجميع. ولذلك في اليوم 18 من نوفمبر عام 1590 وفي خلال المجمع الكنسي في مدينة كليرمونت، وقف البابا أوربان الثاني على رأس المجلس وألقى خطابا ألهب حماس الحضور، ودعاهم جميعا إلى الاتحاد واستخلاص الديار المقدسة من المسلمين، واعدا إياهم أن كل من يرفع سيفه في سبيل ذلك المطلب فسينال الغفران وسيكون مصيره الجنة في الآخرة. واختص البابا في خطابه أهل فرنسا، وأخذ يذكرهم بشجاعتهم القديمة، وقال أنهم جميعا يعتمدون عليهم. وقد قيل أنه فعل ذلك لأنها كانت القوة الوحيدة المتماسكة في أوروبا في ذلك الوقت، فأراد أن يلهب حماستهم ويجذبهم إليه. وبالفعل ما أن انتهى من الخطاب حتى قام جميع الحضور ورفعوا سيوفهم وأقسموا أن يبادروا إلى إنقاذ المسيحية وتخليص الأراضي المقدسة من المسلمين، وهم يصيحون إنها مشيئة الرب. عندما انتهى البابا أوربان من خطابه، قام أطهمار أسقف مدينة لوبوي بالجلوس على ركبتيه وتوسل منه أن يكون له شرف المساهمة في الحرب المقدسة القادمة، فاختاره البابا أوربان الثاني ليكون مندوبا عن الكنيسة في الحملة الأولى، في إشارة واضحة لحرص الكنيسة على الإشراف والسيطرة على الحملة والأراضي التي ستحتل منذ البداية. ولكن نظرا لأن القوى العلمانية الممثلة في الملوك والأمراء لم تكن حاضرة في مجمع كليرمونت، فقد أصدر البابا مرسوما بأن كل من يشارك في الحملة ستغفر له ذنوبه، كما ستكون ممتلكاته تحت رعاية الكنيسة وحمايتها طوال مدة غيابهم. وتقرر أن يحيك كل محارب صليبا من القماش الأحمر على كتف ردائه رمزا للحركة التي اشترك فيها، فإن عاد وتقاعس عن أداء دوره فسيعاقب بالحرمان الكنسي. وطلب البابا من جميع الأساقفة الدعوة للحملة الصليبية في كل مكان، وأخذ هو يتنقل بين المدن المختلفة داعيا للحرب. فكان أول من استجاب للدعوة من كبار الأمراء الأوروبيين هو ريموند الرابع حاكم طولوشة وسان جيل، بل وحضر مع البابا في مجمع نيم في يوليو عام 1690 للتأكيد على مساندته له، ولذلك عينه البابا قائدا عسكريا للحملة، على أن تبقى الزعامة الروحية للمندوب البابوي أطهمار أسقف مدينة لوبوي. وكان لذلك الأمر أثرا شديدا على بقية الأمراء والنبلاء، فقد أقبل العديد منهم على البابا وأعلنوا رغبتهم بالمشاركة في الحركة الجديدة، وكان من ضمنهم الدوق هيو صاحب فرماندوا وشقيق ملك فرنسا فيليب الأول، والدوق روبرت الثاني صاحب نورماندي وابن ويليام الفاتح ملك الإنجليز، وبولدوين الأول وغيرهم.
وفي وسط هذه الأحداث تواصل ريموند الرابع مع البابا أوربان ونبهه لضرورة الاعتماد على مساندة القوة البحرية لتنفيذ مشروع الحرب الصليبية. فسارع البابا أوربان إلى إرسال الرسل إلى جنوة الإيطالية وطالب مشاركتها في حملتهم. فرأى أهل جنوة أن تلك الفرصة الذهبية التي طالما انتظروها، فصارعوا العقد معاهدات مع الكنيسة الغربية، والتي حصلوا بمقتضاها على امتيازات اقتصادية هامة وإعفاءات خاصة لم تتوفر لبقية المدن إلا بعد وقت طويل للغاية. وبالفعل أمدوا الحملة ب12 سفينة حربية لمساندتها، وبذلك أصبح كل شيء جاهزا، ولم يتبقى سوى حصد المحاصيل الزراعية وجمع الطعام ليكون سندا للجيوش الكبيرة خلال ترحالها. ومن أجل ذلك حدد البابا أوربان الثاني يوم 15 من أغسطس ليكون الموعد الفعلي لتحرك الجيوش بعد حصاد المحاصيل. إلى جانب رجال الدين والملوك والأمراء، فقد لقت دعوة البابا أوربان الثاني تأييدا شعبيا كبيرا، ويرجع الفضل إلى ذلك لبعض الكهنة، وتحديدا رجل من مدينة إميان يدعى بيير ليرميت، أو كما عرفته المصادر العربية باسم بطرس الناسك. وقد كان ذلك الرجل كبيرا في السن ويتميز بالفصاحة والصوت الجهوري، واستطاع بتنقله بين المدن الفرنسية المختلفة ودعوته إلى الحملة الصليبية أن يجذب عددا كبيرا من الفقراء وعامة الشعب نحو قضيته. وساعدته على ذلك ثيابه المهلهلة وقدميه الحافيتين وخطبه الرنانة، فنجح في زرع الحماسة في قلوب الشعوب الأوروبية، خاصة أنها كانت تنتظر الفرصة للخلاص من حياتها الصعبة كما أشرنا سابقا. فرأى الكثير منها تلك الحملة على أنها فرصة لمستقبل جديد وحياة أفضل في الشرق المقدس. وربما حلم بعض الفقراء بامتلاك الأراضي في بيت المقدس إن قدر لهم النجاة. فخرج بطرس من تنقلاته تلك بجيش قدره البعض ب15,000 مقاتل، اصطحب بعضهم نساءهم وأطفالهم، والذين لم ينتظروا الميعاد المحدد من قبل البابا للانطلاق. فتحركت تلك الجموع الغفيرة من مكانها بعدما حملت ما توفر لهم من مؤن وطعام، ولم يتزودوا سوى بالأسلحة البسيطة من العصا والسكاكين والسيوف الخشبية. فقد اعتقد الجميع نتيجة لدعوات بطرس الناسك أن الله سوف يمنحهم النصر وستساندهم الملائكة طالما نووا التحرك نحو بيت المقدس. وبذلك كانت تلك الحملة والتي سميت بحملة الفقراء هي أول الجيوش التي تحركت نحو الشام. وقبل ما اختم الحلقة خلوني اقول لكم ان عدد كبير بيشتكي من عدم وصول اشعارات اي فيديو جديد بعمله ليهم، وعشان نتفادى الموضوع ده بستأذنكم ان انتم تعيدوا تفعيل الجرس من جديد وتختاروا وصول كل الاشعارات الجديدة ليكم عشان يجيلكم خبر باي فيديو جديد بعمله. وطبعا لو انت مشاهد جديد وعجبتك الحلقة فمرحبا بيك في القناة، وبطلب منك انك تشترك في القناة وتشارك الفيديو مع كل اللي بتحبهم عشان تساعد القناة تكبر وتنتشر انتشار كبير. وطبعا هستنى رأيكم في التعليقات عشان تقولوا لي رأيكم ايه في فيديو النهاردة، واشوفكم الحلقة الجاية على خير ان شاء الله.